الله. الموديل ديالنا اليوم هو الموديل ديال لا كونطابيلتي اناليتيك. في هذا الموديل ان شاء الله غادي نهضروا على ديفينيسيون، غادي نعطيو واحد الريزومي ديال الموديل اللي هي لا ديفينيسيون لا كونطابيلتي اناليتيك، لا ديفيرونس انتر كونطابيلتي جينيرال و كونطابيلتي اناليتيك، لي شارج لا كونطابيلتي اناليتيك، رابع حاجه لا ميثود كو كومبلي، خامس حاجه لي ديسي، سادس حاجه لي سو برودوي، سابع حاجه لي روبي، اخر حاجه ان شاء الله هما لي زونكور. بالنسبه لا définition de la comptabilité analytique, c'est un mode de traitement des données qui permet de reclasser en fonction aux définitions des charges et des produits de la comptabilité générale. On s'intéresse aux produits qui ont en train de bénéfice et ceux qui ont en train de perdre. On analyse les raisons de ce bénéfice et de perte. يعني l'entreprise كدير واحد l'analyse على la production ديالها واش حققت فيها واحد الربح ولا واحد الخسارة، من بعد واحد يعني كتقارن كتشوف شنو دارت في ديك لا برودكسيون ديالها. بالنسبه لا ديفيرونس ديال لي شارج ديال لا كونطابيلتي جينيرال ولا كونطابيلتي اناليتيك. لا كونطابيلتي جينيرال produit des données à l'intention d'utilisateurs externes obligatoire, mais l'accent sur le passé. Considérer l'entreprise de sa globalité est une fin en soi normalisée. بالنسبه للكونطابيلتي اناليتيك produit des données à l'intention d'utilisateurs interne, non obligatoire et essentiellement tourne vers le futur. Se focaliser des parties de l'entreprise n'est pas une fin en soi, mais un moyen relativement normalisé dans sa terminologie, mais adaptable et continue dans ses techniques. بالنسبة لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك، يعني كيفاش كنحسبوا لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك. لا كونطابيليتي اناليتيك كتساوي لي شارج لا كونطابيليتي جينيرال ناقص لي شارج نون انكوربورابل بلس لي شارج سبليتيف. بالنسبة لي شارج نون انكوربورابل اللي عندنا في الطابلو الفوق سون دي شارج نون كورون اللي كاينين في البلان كونطابل في لا كلاس 65 اي كيلكو زيليمون دو لا كلاس 61 باغ اكزومبل لي زامبو اي تاكس. عندنا لا دوتاسيون امورتيسمون كي اكسيدون لا دوتاسيون فيسكال، عندنا لي دوتاسيون امورتيسمون en non-valeur les charges courantes se rapportant au exercice intérieur يعني exercice قديمة كاع فايت ولا. بالنسبة لي charges supplétives la rémunération de capitaux propres, la rémunération de l'exploitant, les charges substitution les coûts cachés. يعني هاد لي زيليمون هادو كيعاونونا باش نحسبوا لي charges لا كونطابيليتي اناليتيك. بالنسبة لا ميثود ديال الكو كومبلي، أول حاجة كنبداو بها هو ان اكزرسيس ديال كونطابيليتي اناليتيك اللي هو طابلو دو ريبارتيسيون. ثاني حاجه الكو داشا. في الكو داشا كيكون عندنا لي زاشا سو سون دي شارج ديريكت بلس لي فري دابروفيزيونمون، ولا نقدروا نسميو هذاك اللي كاين ديك فري دابروفيزيونمون تقدروا تلقاو عندها سميه اخرى اللي هي اشا نيت اللي كنجيبو من طابلو دو ريبارتيسيون سو سون دي شارج انديريكت. يعني في الطابلو دو ريبارتيسيون كنكالكوليو لي شارج انديريكت كنحسبوا ليكو دي شارج انديريكت. بالنسبه لتحت حاجه كنديرو ستوك ديال لا ماتيير بروميير، يعني عندنا 3 تيب في الستوك اللي كنخدمو بهم بزاف. يا اما الكميب اللي هو الكو مويان، يعني كنحسبو لا مويان ديالو بين ستوك قديم وستوك جديد. عندنا الفيفو اللي هو فيرست ان فيرست اوت، يعني اول واحد كيدخل اول واحد كيخرج. وعندنا الميثود الثالثه اللي هي الليفو لاست ان فيرست اوت، يعني اول واحد دخل عندنا لونتربريز، يعني اخر اشا شرينا هي الاولى كتخرج. بالنسبه للستوك انيسيال كيكون معطينا في زانفورماسيون. بالنسبه للونطري اللي هي كنجيبوها من الكوداشا، يعني داكشي اللي شريناه شحال باش تقامل، يعني داك الطابلو اللي حسبنا ديال الكوداشا كنجيو كنحطوه هو لونطري ديالنا في السي بي. بالنسبه للسورتي كنجيبوها من الكونسوماسيون ولا من لا برودكسيون، يعني شحال برودوينا ولا شحال كونسومينا ولا كتكون عطينا سورتي. يعني رابع حاجه اللي هو الكود برودكسيون اللي كنكالكوليو فيه شحال تقمت علينا ديك لا برودكسيون ديالنا. عندنا لي شارج ديريكت اللي كتكون فيهم لا ماتيير بروميير، اور مان دوف، اور ماشين مثلا، على حسب كل اكزرسيس شنو كتلقى فيه. يعني لا ماتيير بروميير ديالنا اللي كتكون في لي شارج ديريكت هي اللي كنجيبوهم في السورتي ديال السي بي. وكيكون عندنا دي شارج انديريكت يعني هما اللي كنجيبوهم من طابلو دي ريبارتيسيون، يعني اي اتولي ساهمات في لا برودكسيون ديال داك البرودوي
كنقيدو يعني مثلا اتولي 1 اتولي 2 اي اتولي كيدوز فيها داك البرودوي ديالنا اللي كننتجوه كنزيدوها في لي شارج ديالو. بالنسبه للسي الثاني اللي كنديرو من مور الكود برودكسيون، يعني الا كانت عندنا لا برودكسيون ديالنا ديجا عندنا في الستوك، يعني خصنا نديرو لها ستوك انيسيال. كيكون عندنا ستوك انيسيال يعني خصنا نديرو لها ستوك جديد اللي كنحسبو فيه. اول حاجه ستوك انيسيال كيكون عندنا لي زانفورماسيون، لي زونطري كيكون عندنا هو الكود برودكسيون، يعني داكشي اللي خدمنا في الكود برودكسيون، شحال برودوينا داكشي اللي تقام علينا. بالنسبه للسورتي ديالنا كنجيبوها من لي فونت، كنجيبو غير الكونتيتي اللي بعنا، الكونتيتي في السي بي كنجيبو غير الكونتيتي اللي بعنا، كنجيبوش معاها الثمن شحال باش بعناها، كنجيبو غير الكونتيتي بوحدها. بالنسبه للكود غوفيان اللي كنكالكيليو فيه شحال باش تقام علينا البرودوي، يعني من الاول حتى لاخر حاجه شحال تقام علينا. كتكون عندنا السورتي، يعني السورتي هما لي فونت غير الكونتيتي، يعني السورتي في الكود غوفيان كنجيبوها هي السورتي اللي عندنا في السي بي ديال اللي كان قبل ديال لا برودكسيون، يعني السورتي هما لي فونت. كنجيبو الكونتيتي كنزيدو عليهم لي فري ديستريبيسيون اللي كنجيبو من طابلو دو ريبارتيسيون. بالنسبه للريزولتا اناليتيك كنشوفو الكونتيتي اللي بعناها بالثمن اللي بعناها. هنا في الريزولتا اناليتيك كنخدمو بري دو فونت، يعني الكونتيتي اللي بعنا بالثمن باش بعناها كنقصو منها الكود غوفيان، يعني الثمن باش بعنا شحال باش بعنا كيعطينا شنو واش حققنا واحد الربح، واش حققت لونتربريز واحد الربح ولا حققت واحد الخساره. نتمنى هاد لا ميثود هادي تكون نفعتكم شويه. دابا بالنسبه لي ديسي، هاد لي ديسي عندنا ثلاثه ديال لي تيب ديال لي ديسي. بالنسبه عندنا الديسي فوندابل، هاد الديسي فوندابل يعني الديسي كيتباع، كنحققو منو فلوس. الا كنا تنبيعوه كنقصو المونطون ديالو من الكود برودكسيون، يعني كنمشيو كنقصو في الكود برودكسيون ديالنا فاش كنديرو الديسي كنقصو داك المونطون. عندنا الديسي ريوتيليزابل، يعني كنعاودو نستعملوه، كنحيدوه من واحد لا برودكسيون، يعني كنحيدوه من لا برودكسيون برينسيبال وكنعاودو نستعملوه في برودكسيون ديال برودوي اخر، يعني كنقصوه من لا برودكسيون برينسيبال وكنزيدوه في البرودكسيون الاخرى. بالنسبه للديسي بيردي عندنا جوج حالات فيه. الحاله الاولى هي ان ما كنخسروا عليه حتى حاجه، يعني ما غادي نقصوا ما غادي نزيدوا في الكود برودكسيون في لي مونطون، حيت التاثير ديالهم كيكون في لي مونطون. بالنسبه للديسي اللي ممكن اننا نزيدو المونطون ديالو اللي هو كيقول لك خسرنا عليه دي فخي ديفاكياسيون مثلا، ولا عندنا عليه لي فخي ديال باش نديو من واحد البلاصه لواحد البلاصه، يعني اي حاجه كنخسروها كتخسرها لونتربريز كنزيدوها في لي مونطون. بالنسبه للسو برودوي ce sont des produits finis mais qui n'ont pas la même importance que le produit principal. بحال دابا لونتربريز كتقول برودوي واحد 300 برودوي 3000 برودوي مثلا، ولكن عندها واحد 500 برودوي ماشي ce sont pas des produits principal، يعني كيكونوا ناقصين في الكاليتي ديالهم. يعني ممكن السو برودوي اثر ليك على لا برودكسيون ديالك، كانت غادي برودوي مثلا 3000 برودوات غير 2500، ولكن راه يعني خصنا نقصو ديك 500 ديال داك المونطون ديالهم ونديرو طابلو ديال السو برودوي اللي غادي نحسبو فيه الثمن ديال السو برودوي شحال مقيم عليه وشحال غادي يتباع. بالنسبه لي غوبي ce sont des produits comportant des défauts et par conséquent impropres à l'utilisation normale. Le traitement comptable ديال لي غوبي بحال التريتمون ديال لي ديشي فوندابل لي ديشي ريوتيزابل، يعني في الحساب ديالنا اللي غادي نحسبو به لي غوبي راه كما كنديرو مع الديشي غادي نخدمو بهم حتى لي غوبي، يعني مكاينش فرق بيناتهم.
غير هو شي مرة دوك لي غوبي كيأثرو لينا تا هما على البرودكسيون ديالنا. المهم ان شاء الله غادي نشوفو هادشي كاع في لي زيتاب ديال لي زيكزارسيس اللي غادي نخدموهم. واخر حاجة عندنا هي لي زونكور. بالنسبة لي زونكور عندنا دو تيب ديال لي زونكور، عندنا تيب انيسيال و تيب فينال. يعني عندنا لونكور انيسيال اللي تيكون نشوط لينا من ليكزارسيس القديم ولا من لا برودكسيون القديمة اللي كتكون في الديبي ديال لا برودكسيون الجديدة، كتعتبر انيسيال اللي كنزيدوها في لا برودكسيون ديالنا. وبالنسبة لي زونكور فينال كنقصوهم، لي زونكور انيسيال كيتزادو و لي زونكور فينال كيتنقصو من المونطو. يعني لحقاش هما تيكون بليزيور اكزيرسيس دي فالور، كيقولك مثلا بقات لينا 3000 30000 درهم ديال لي زونكور انيسيال، و تيعطيك واحد عاوتاني واحد لونكور فينال اللي كيكون بقى فيه واحد المونطو. يعني داك المونطو ديال الانيسيال كيتزاد واللونكور ديال الفينال كيتنقص. حتى لهنا كيكون سالا الريزومي ديالنا. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ان شاء الله نتلاقاو في الكوريجي ديال هاد ليكزيرسيس هذا. شكرا على المتابعة ديالكم.